بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبنا الحلوين في ثانوي 1، يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده باذن الله هنكمل بقيه الفاينل ريفيجن بتاعتنا بتاعه التريجنومتري، تمام، عشان هنختمها النهارده ان شاء الله، وبكده يبقى انا راجعت مع حضراتكم المنهج كامل اللي حضراتكم المفروض ان انتوا تمتحنوه كامتحان تجريبي يوم الاثنين اللي جاي، اللي هو موافق تقريبا 13/4، تمام. واللي هو بعد كده هيبقى فيه امتحان طبعا الفاينل بتاع مايو. طبعا بعد الريفيجن اللي احنا هنعملها دي هبدأ احل مع حضراتكم امتحانات كاملة. فحاولوا بقدر الامكان انتوا ستيب باي ستيب تقفلوا الحاجة بتاعتكم كاملة، عشان واحنا بنحل امتحانات يبقى الموضوع بالنسبة لك ميسر وبالتوفيق ان شاء الله. النهارده ان شاء الله هتكلم على بقية التريجنومتري اللي هي solving triangles, solving right angle triangle, والangles of elevation and the angles of depression. اول اكزامبل عندي هنا بيقول لي ان find the value of x and y in each of the following figures. تمام. طبعا انا هنا عايز اجيب الفاليو بتاعت x و y باستخدام المين تريج ريشيوز اللي هي الساين والكوزاين والتان. فهاجي عند فيجر نمبر 1، تمام. اقدر اجيب الواي. طبعا الواي هنا represent opposite للانجل 47، فهقول sin 47 equal opposite over hypotenuse، يعني y over 7، واعمل solving للايكويشن. هاخد 7 هوديها هناك بالتايمز، يبقى y equals 7 times sin 47، تمام. يبقى y equal 5.11 centimeters. طيب عايز اجيب x. طبعا x represent adjacent، وانا معايا hypotenuse. adjacent و hypotenuse هستخدم التريج ريشيو اللي هي كوزاين، يبقى كوزاين 47 equals x over 7. اوكي، هودي 7 بالتايمز، يبقى x equals 7 times cosine 47 which equals 4.77. طيب نمبر 2 نفس الكلام. angle 27 الاكس opposite والواي adjacent وانا معايا الهايبوتنس، يبقى برضو بستخدم الكلام ده باستخدام الساين. هقول sin 27 equals opposite over hypotenuse which is x over 12. اوكي تمام، هودي 12 بالتايمز، يبقى x equals 12 times sin 27. بالكالكليتر هتطلع 5.448 سنتيمتر. طيب عشان اقدر اجيب الواي هقول كوزاين y كوزاين 27 equals adjacent over hypotenuse، يعني y over 12، تمام. هعمل ترانسفير ل 12 multiplication، يبقى 12 times cosine 27 equals 10.692 سنتيمتر. نمبر 3 المرة دي أنا معايا الأوبوزيت وعايز أجيب adjacent وعايز أجيب hypotenuse، فهقول sin 56 equals opposite over hypotenuse، يعني 8 over y cross multiplication. okay، يبقى y equals 8 times 1 over sin 56. the results equal 9.65 centimeters. تمام. طيب عشان ده كان جبت y خلاص، تمام. عشان اقدر اجيب x وانا معايا الopposite وعايز اجيب الadjacent، يبقى tan 56 equals opposite over adjacent 8 over x. I want to find the value of x، يبقى x equals 8 times 1 divided tan 56. اوكي كده. اوكي خلصنا اول اكزامبل، تمام. تعال نشوف اكزامبل نمبر 2. نفس الكلام بالظبط، تمام. بس هنا الراجل بيطلب مني انجلز بقى. يعني المره اللي فاتت هنا كان بيشتغل معاك على سايدز، هنا المره دي عايز انجلز الفا وبيتا فيجر 1 و 2 و 3. تعال نشوف. انا حليت معاك 1 و 2، تمام، وحضرتك بقى هتحل 3 لوحدك. نمبر 1 tan alpha equals opposite over adjacent، يعني 5 over 6. shift tan هيطلع الميجر اوف ذا انجل الفا بتاعتك على طول، اللي هي تبقى 39 degrees 48 minutes. how can we find beta؟ اقدر اجيب بيتا بطريقتين صراحة. يعني ممكن اقول tan beta opposite over adjacent 6 over 5، او ممكن اقول طبعا the right angle triangle، فالمفروض ان alpha plus beta equals 90، وانا جبت alpha فهقول 90 minus alpha 90 minus 36 degrees 84 minutes تديني بيتا على طول. يعني عندك كده وعندك كده. طيب
Number 2, sine alpha opposite over hypotenuse 5 over 13. اوكي، يبقى measure of angle alpha equal 22 degrees 37 minutes. طيب عايز اجيب angle beta، فهقول 90 minus 22 degrees 37 minutes. The result equals 67 degrees and 22 minutes. زي الفل. يعني انا حليت واحده بفكره والتانيه بفكره تانيه، طبعا الاثنين في منتهى السهوله فما فيهاش اي مشكله. طيب التالتة بقى هسيبها حضرتك تحلها لوحدك، ولو في برضه مشكله ما اظنش ان دي مسائل سهله جدا، ما فيهاش اي مشكله يعني. نيجي بقى للنوع بتاع solving the triangle. مبدئيا انا شرحت الدرس ده في فيديو موجود في الفيديوز اللي عند حضراتكم، اللي هو how can we solve the triangle. وان كلمه solve the triangle يعني find all the missing elements. Find all the missing elements. Any triangle consists of 6 elements, 3 sides and 3 angles. Whenever he asked me about solving the triangle يعني find all the missing elements. اوكي، فسؤال نمبر 3 طالب مني في عندي 4 اجزاء، نمبر 1 و 2 و 3 و 4. بدأ الراجل يقول لي the triangle ABC is a triangle right angle triangle AB approximating the measures of the angles to the nearest degree, okay, and the length to the nearest centimeters. Find أو solve the triangle. تعال نشوف. مبدئيا number 1 right angle triangle at B, okay, ABC. AB equals 4 centimeters و BC equals 6 centimeters. Solve the triangle and find all the missing elements. Step number 1 هجيب مين؟ قال لي هجيب الهايبوتنس اللي هو AC، اللي هو عبارة عن طبعا the right angle triangle 6 squared plus 4 squared under the square root. The result equals 2 root 13 centimeters. بعد كده هجيب أي angle بقى من الانجلز اللي عندي. طيب زي مثلا angle C، أنا معايا الأوبوزيت ومعايا الأدجيسنت، فهقول tan C equals 4 على 6. يبقى the measure of the angle C shift tan equal 33 degrees 41 minutes and 24 seconds. I want to find the measure of the angle A. يبقى 90 minus 33 degrees 41 minutes 24 seconds. اوكي، واطلع الانسر بتاعتي. طبعا هنا الراجل في السؤال طالب to the nearest degree، يعني حضرتك مش محتاج المينت والسكند، بس انا اتعمدت ان انا اكتبها مش عشان حاجه، عشان حضرتك ده سبيشال كيس، يعني نوع من انواع الاسئله اللي هو سبيشال كده، يقول لك انا عايزه to the nearest degree، تمام، بالنسبه للانجلز بالذات يعني. انما في الاغلبيه العظمى من الاسئله، والاغلبيه العظمى من اسئله الاليفيجن والديبريشن بيطلب منك ان انت تعمل solving without approximation. بس طبعا انت لو عايز تعملها هنا to the nearest degree، تمام، يبقى هجيب الانجل بتاعتي بالديسمال بوينت، وبعد كده هعملها to the nearest unit، وهطلع زي مثلا طلع 33.4 مثلا او 33.3، تبقى الديجري بتاعتي 33 degrees وخلاص. فاهمين قصدي؟ نمبر 2 ABC right angle triangle at B، وعطاني AB equal 12.5 و BC equal 17.6. يبقى step number 1 هجيب الهايبوتنس، يبقى 17.6 squared plus 12.5 squared. Okay, the result equals 21.59 centimeters. Okay, كده انا جبت الايه اول ماسنج عندي. بعد كده say مثلا C or A as you wish. Okay, فتان C equals opposite over adjacent 12.5 over 17.6. shift tan ابدا اطلع الانجل بتاعتي. واحد يقول لي يا مستر حضرتك اشتغلت في التريجنومتري في الاول خالص، كنت بتقول لنا whenever we need to make shift sine shift cosine shift tan لازم ارسم كوادرنت واجيب الكوادرنت بتاعي بقى واشوف التان بالبوزيتيف. طبعا، بس خد بالك ان انت هنا بتتعامل مع نوع معين من انواع التراينجلز، الانجلز اللي بتجيبها دايما اكيوت، عشان كده مش برسم كوادرنت، لان انت دايما الانجل في الفيرست كواد بس، عشان كده بعمل شيفت تان واسكت. فاهمين قصدي؟ اوكي، يبقى انا جبت انجل سي، اجيب انجل A 90 ماينس وتطلع انجل A على طول. طبعا 3 و 4 نفسها بالظبط، فهسيبها لك تحلها لوحدك. طيب عندي سؤال نمبر 4. اوكي، بيقول لي solve the right angle triangle ABC at B. right angle triangle ABC at B. The measure of the angle C equals 62 degrees and AC equals 76 centimeters. Okay,
عايز اعمل solving للتراينجل. قال لي step number 1 اقدر اجيب الاوبوزيت او الادجيسنت اللي انت عايزه. بمعنى ان انت لو عايز تجيب الاي بي فهتقول لي sin 62 equals opposite over hypotenuse. لو عايز تجيب الادجيسنت هتقول لي cosine 62 equal adjacent over hypotenuse. اللي انت عايزه، الاثنين صح. فانا حليتها هنا بالساين، فهقول sin 62 equals AB over 76. يبقى ال AB equals 76 times sin 62. Therefore AB equals 67.104 centimeters. طيب انا جبت ال AB، قال لك اقدر اجيب ال BC بقى عن طريق بايثاغورس، تمام؟ او اقدر اجيب ال BC عن طريق الكوزاين اللي انت عايزه، تمام؟ فاقدر اقول ان الكوزاين بتاعت 62 equal adjacent over hypotenuse، يبقى ال BC equal 76 times cosine 62. Okay, then the result equals كام؟ ايوه، يبقى ال BC equals 35.68 centimeters. كلام زي الفل. طبعا هنا انا هسيب لك نمبر 2، تمام؟ دي حاجه. الحاجه الثانيه هسيب لك ان انت تجيب انجل A. طبعا اقدر اجيب الانجل A عن طريق 90 minus 62، تبدا تطلع الميجر اوف ذا انجل A على طول بمنتهى البساطه. تمام. تعالى نشوف اكزامبل تاني. بيقول لي solve the triangle، بس بقى الراجل هنا مديني الانجلز بالراديان سيستم، يعني مديني الانجلز بتاعتك بالراد. فستيب نمبر 1 انا هنصحك نصيحه ان انت خد الانجل الراد حولها لديجري، وبعد كده ابدا اشتغل الشغل اللي انا اشتغلته في الاكزامبلز اللي فاتت. طيب احولها ديجري ازاي؟ كان من المفترض ان انت كنت واخد رول بتقول x degree over 180 equal theta rad over pi. يبقى ستيب نمبر 1 قبل ما تعمل اي حاجه خد الانجل A اللي هي 0.925 راد، تمام؟ حولها لديجري. ازاي؟ بالواي اللي انا قلت لك عليها دي، تمام؟ تعال نشوف ازاي. تعال هنعمل كالكوليت للكلام ده. فمن المفترض ان انا عندي x degree، اوكي، x degree over 180 equals theta rad over pi. كلام جميل. يبقى انا هعمل ايه بقى؟ يلا بينا. فهقول الاكس ديجري 0.925 times 180 over pi. خلاص بقى نعرفها على طول يعني. عايز احول من راد لديجري، هعمل times 180 over pi، وجايه من الايه؟ من الرول الاساسيه بتاعتي. يبقى the measure of the angle A equals كام؟ 52 degrees and 59 minutes and 55 seconds. تمام. هبدا ارسم الرايت انجل تراينجل بتاعي. هو قال لي رايت انجل تراينجل at B، اوكي، ABC. angle A equals 52 degrees 59 minutes 55 seconds. اقدر اجيب على طول angle C عن طريق 90 minus A يديني angle C بمنتهى البساطة. خلاص، تمام. angle C عبارة عن 90 minus 52 degrees 59 minutes 55 seconds. اوكي، يبقى the measure of the angle C equals 37 degrees 0 minutes and 55 seconds. زي الفل. طيب وبعدين قال لي خلاص بقى انت كده جبت الثلاثه انجلز، الثلاثه انجلز اوريدي عندك. خلاص هستخدم بقى اي تراج ريشيو، وليكن مثلا ساين. هقول ساين 52 degrees 59 minutes 55 seconds equals opposite over hypotenuse، يعني 8 over AC. يبقى اقدر اقول كده ان ال AC equals 8 times 1 over cross multiplication يعني يا جماعه، 8 times 1 over sine 52 degrees 59 minutes and 55 seconds. واعمل calculate بالكالكوليتر اطلع AC، هيطلع AC equals 10.017 centimeters. كده انت معاك AC، اوكي، معاك BC. اقدر اجيب ال AB عن طريق بايثاغورس. هقول له AB equals 10.017 squared minus 8 squared، okay, equals 6.028 centimeters. طيب بالنسبة لنمبر 2 نفس يا جماعة الكونسبت بالظبط، يعني 1 و 2 و 3 و 4 كنوع من انواع البراكتس، بس مش اكتر ان انت تتمرن بايدك تعمل الكلام ده. فانا حليت معاك 1 و 2 وهسيب لك تعمل براكتس على 3 و 4. مفيش فكرة جديدة، كل الفكر واحدة.
أول حاجة عندي measure of the angle C equal 0.646 rad and AC equals 15.7. اوكي، فهاجي اول حاجه اعمل convert للmeasure of the angle C 0.646 times 180 over pi، حولها لديجري على طول. اوكي، the result equals the measure of the angle C 37 degrees 0 minutes and 47 seconds. بعد كده هرسم التراينجل بتاعي right angle triangle at B، وهنا A وهنا C مش فارقه ال A وال C مكانهم فين، اهم حاجه الرايت انجل تراينجل ابدا احدد الرايت انجل فين بالظبط. The measure of the angle C 37 degrees 0 minutes and 47 seconds. هجيب ال measure of the angle A اللي هي هتبقى 90 minus C. okay, the measure of the angle A equals 90 minus C 37 degrees 0 minutes 47 seconds. تمام، يبقى the measure of the angle A equals 52 degrees 59 minutes okay 13 seconds زي الفل. طيب، وبعدين ابدا بقى استخدم اي trig ratio. sin 52 degrees 59 minutes 13 seconds equals opposite over hypotenuse، يعني AB over 15.7. therefore AB equals 15.7 times sin 52 degrees 59 minutes 13 seconds. okay, therefore AB equals how many centimeters? 9.451 centimeters. بعد كده اقدر اعمل calculate للبي سي by using Pythagoras theorem. يبقى square root of 15.7 squared minus 9.451 squared under the square root، يبقى بي سي equals كام؟ بالكالكوليتر هتطلع 12.537 سنتيمتر زي الفل. وبكده اقدر اقول لحضرتك خلاص 3 و 4 سهل جدا ان انت تعملهم لوحدك والموضوع بسيط. تمام، بس محتاج منك تركيز وتعملهم بايدك، يعني بعد ما تشتغل دول بايدك اشتغل دول تانيين بايدك واعمل كالكوليشنز والدنيا هتبقى زي الفل. اهم حاجه احول الاول من راد لديجري. تمام، معايا الانجل بالديجري ابدا اجيب اي حاجه او اقدر اعمل سولفنج لاي نوع من انواع التراينجلز. تمام، سوري يعني مش اي نوع، طبعا انت بعد كده هتدرس ان انت تعمل سولفنج لاي نوع من انواع التراينجلز، احنا بس سبيسيفايد اكتر السنه دي. تمام، في الرايت انجل تراينجل بس، عشان كده هتشوف دلوقتي في بعض الشيبس مش التراينجل بتاعي نوت رايت وانا حولته الرايت انجل تراينجل عشان ابدا اشتغل، لان غير كده هيبقى من الصعب جدا ان انا اعمل سولفنج ليه لحد ما تطلع تانية ثانوي ان شاء الله وتدرس الساين لو والكوزاين لو بالتفصيل. طيب تعال نشوف الاكزامبل ده. لسه كنت بتكلم حالا بقول لحضرتك احنا بندرس سولفنج لنوع معين من انواع التراينجلز اللي هو الرايت انجل تراينجل. تمام، بص معايا كده نمبر 6. ABC is a triangle. Draw AD perpendicular to BC if AD equals 6 centimeters with the measure of the angle B equals 52 degrees with the measure of the angle C 28 degrees. Find the length of BC to the nearest centimeters. طبعا ABC triangle اهو. Draw AD perpendicular to BC. Okay, AD equals 6 centimeters. The measure of the angle B 52 degrees و C equals 28 degrees. انت عايز ايه؟ قال لي I want to find the length of BC. طيب step number 1 هشتغل في التراينجل ADB، وبعدين قال لي هجيب البي دي ازاي؟ هشوف البي دي ده related A بالنسبه للانجل 52. قال لي ده يعتبر adjacent وانا معايا opposite، يبقى opposite و adjacent يبقى هقول tan 52 equals 6 over BD. therefore BD equals 6 over tan 52. 6 over tan 52 يبقى ال BD equal how many centimeters? therefore BD equals 4.688 centimeters.
كلام زي الفل. طيب وبعدين قال لي هشتغل بعد كده في التراينجل ADC. انا عايز اجيب الادجيسنت للانجل 28 ومعايا الopposite، فهقول tan 28 equals opposite over adjacent، يعني AD over DC، يبقى tan 28 equals 6 over DC، يبقى DC equals 6 over tan 28. 6 over tan 28. يبقى DC equals how many centimeters؟ 11.284 centimeters. حلو قوي. يبقى اقدر اقول بقى therefore BC equals 4.688 plus 11.284. اوكي، هعمل adding للتو lengths اللي هو BD plus DC، يبقى ال BC equals how many centimeters؟ يبقى ال final results equals 15.99 اللي هي approximately equals 16 centimeters. زي الفل. طيب سؤال نمبر 7 بيقول لي xy equals something, yz equals something, zx equals something. Prove that the triangle is a right angle triangle at y. طبعا عشان اقدر اعمل prove انا معايا 3 sides of the triangle و prove that ان 3 sides دول represent a sides of a right angle triangle. يبقى الفكرة كلها ان انا هعمل squaring لل smallest two sides. اوكي، هطبق الكونفرس بتاعت بايثاغورس يعني انا هاخد 11.5 باور 2 بلس 27.6 باور 2 تحت السكوير روت. لو عطتني 29.9 معنى كده ان التراينجل ده is a right angle triangle. تعال نشوف 11.5 squared plus 27.6 squared. لما كالكليت الكلام ده بالكالكليتر الانسر هتبقى 29.9. يبقى معنى كده ايه؟ قال لي معنى كده ان triangle XYZ is a right angle triangle at Y. حلو قوي. يبقى انت كده اثبت ان triangle XYZ is a right angle triangle at Y. هرسمه بس عشان اشوفه قدام عينيا كده، لان بعد كده الراجل بيقول لي find the measure of the angle X. تمام، تعال نشوف هقدر اجيب X ازاي. اهو right angle triangle at Y، right angled triangle at Y، يبقى هنا X وهنا Z. قال لي خلاص انت معاك 3 سايدز تقدر تجيب انجل اكس باي تريج ريشيو، يا ساين يا كوزاين يا تان. تمام، يبقى هقول له ساين اكس equals opposite over hypotenuse، يعني 27.6 اللي هو الزد واي over الهايبوتنس اللي هو 29.9، واعمل شيفت ساين 27.6 over 29.9. الانسر equals 67 degrees 22 minutes and 48 seconds. وكده جبت الميجر اوف ذا انجل اكس وشكرا. تعال نشوف example 8 بيتكلم عن ايه. في example 8 بيقول لي a circle of radius 7 centimeters, a chord was drawn in it opposite to a central angle of measure 110 degrees. Calculate the length of this chord to the nearest thousandth. مبدئيا انا هرسم circle. هو الراجل بيقول لي a chord was drawn opposite to a central angle of measure 110 degrees. يعني ايه الكلام ده؟ قال يعني حضرتك هترسم central angle، والcentral angle opposite لchord، الcentral angle دي 110 degrees. اوكي، والراديوس هنا 7 سنتيمتر. كل مطلوب من حضرتك ان انت تكالكليت the length of the chord. قال لي مبدئيا ستيب نمبر 1 وانت مغمض هتنزل perpendicular من M to AD to AB، هسميها دي. ليه؟ قال لي عشان حضرتك مش بتتعامل مع triangles مختلف عن right angle triangle. يعني انا كل تعاملاتي مع right angle triangle، انما triangle AMB ده isosceles. اوكي، قال لي يبقى ستيب نمبر 1 هتدرو، هقول له كده draw MD perpendicular to AB، وسنس ان triangle AMB ده isosceles والMD perpendicular to AB، معنى كده ان D is a midpoint of AB. تمام، والMD ده عامل بايسكت للانجل M. طبعا دي من البروبرتيز بتاعت الايسوسيلس تراينجل، لان الMD هي بايسكت الانجل M. طب هي الانجل M كلها كام؟ 110. لما يعمل بايسكشنز هنا يبقى 55 55.
يبقى MD bisect angle A and B هتبقى 55. طيب كلام زي الفل. وبعدين قال لي هشتغل بقى على اي من التراينجلز اللي قدامي دول، زي مثلا وليكن التراينجل اللي هو MDA، فاقول له in the triangle MDA او MDB مش فارقه، هجيب ال DB اللي هو هيبقى represent opposite لل 55، يبقى اقول له sin 55 equals opposite over hypotenuse يعني DB over 7. هودي 7 bit divide هوديها بالتايمز، يبقى ال DB equals 7 times sin 55. 7 times sin 55 يبقى ال DB equals كام؟ يبقى ال DB equals 5.734 سنتيمترز. قال لي ده مين اللي انت جبته ده؟ قال لي ده DB. تمام. يبقى ال AB ده عبارة عن ايه؟ قال لي ال AB عبارة عن 2 times ال DB على اعتبار ان ال D هنا ميد بوينت زي ما اتفقنا. طب هي ليه ميد بوينت؟ قال لي عشان ده isosceles triangle والبربنديكولار اللي حضرتك رسمته ده هينزل perpendicular وبايسكت البيز. تمام. يبقى ال AB عبارة عن 2 times ال DB اللي هي 2 times 5.734 equals 11.468. طيب زي الفل. وكده جبت الايه؟ ال AB. طيب نمبر 2 او نمبر 9، سؤال نمبر 9 رسم لي سيركل والتراينجل بالمنظر ده كده. ال AB diameter the measure of the angle A37 وال AC equals 12 centimeters. طيب انت عايز ايه؟ قال لي انا عايز ال length of the diameter AB. هي بس دي تعتمد على معلومة حضرتك درستها في اعدادي اللي هي the inscribed angle drawn in semicircle its measure equals 90 degrees. طيب ما هو ال ACB دي عبارة عن inscribed angle drawn in semicircle، يبقى its measure equals كام؟ 90 degrees. قال لي يبقى معنى كده ان triangle ACB ده ايه؟ right angle triangle. حلو قوي. تمام. يبقى ده right angle triangle. الانجل A37 وانت عايز تجيب الهايبوتنس ومعاك الادجيسنت. adjacent وهايبوتنس يبقى اقدر اقول له cosine 37 equals adjacent اللي هي 12 over hypotenuse اللي هو ال AB. يبقى cosine 37 equals 12 over AB. I want to find the AB cross multiplication. يبقى ال AB عبارة عن 12 over cosine 37. اوكي. بالكالكليتر يبقى انت جبت ال length of AB اللي هو the length of A the length of the diameter. اوكي. يبقى ال AB equals 15.0256. تمام. يبقى ال length of the radius حضرتك هتعمل ال AB divided by 2 اللي هو 15.0256 divided by 2 يبقى the length of the radius equals 7.51 centimeters. اوكي. طبعا في سؤال زي ده الراجل ممكن يطلب منك يقول لك انا عايز ال circumference of a circle. ما انت جبت الراديوس بقى، فهتقول له circumference عباره عن 2 باي r. طب عايز اجيب الكالكوليت الاريا اوف ذا سيركل، فهتقول له انا معايا الراديوس يبقى باي ار سكويرد. فمعنى كده انه ممكن يطلب منك طلبات ازيد، فانا كتبت لك الرولز بتاعت السيركمفرنس والاريا تحسبا اللي هو ممكن يعمل حاجه زي كده يعني. طيب سؤال نمبر 10 بيقول لي ان انا عندي isosceles trapezium in which AD parallel to BC. اوكي. هو AB equals CD equals 5 centimeters و AD equals 4 centimeters وال BC equals 10 centimeters. Find the measure of each of its four angles. هرسم الايسوسيلس ترابيزيوم AB CD، ومن المفترض ان انا عشان اقدر اجيب بقى استخدم التريج ريشيوز او اعمل سولفنج للكلام ده. تمام. عارفين احنا من السنه اللي فاتت ان انا لازم ارسم 2 كونستراكشنز هضربها perpendicular from A to BC وادروب another perpendicular from D to BC. هسمي واحد منهم X وواحد منهم Y. هيبدا يظهر الرايت انجل تراينجل وابدا استخدم التريج ريشيوز بقى الساين او الكوزاين براحتك بقى. طبعا هنا 4 سنتيمتر يبقى XY equals 4 سنتيمتر والبي سي كله 10 وده عندي 4 فهعمل 10 minus 4 equals 6 divided 2 هتبقى هنا 3 وهنا 3 على اعتبار ان التو triangles دول are congruent triangles. تمام. يبقى in the triangle ABX
cosine angle B equals adjacent over hypotenuse اللي هي 3 over 5. shift cosine يبقى the measure of the angle B okay equals 53 degrees 7 minutes and 48 seconds. وعشان ده isosceles trapezium فانجل B هي انجل C. خلي بالك هو الراجل عايز هنا ايه؟ عايز انجل A بكام وB بكام وC بكام وD بكام. فانت جبت انجل B اللي هي انجل C يبقى انجل C equals 53 degrees 7 minutes 48 seconds. حلو قوي. فاضل مين؟ قال لي فاضل انجل A ودي والاي ودي قد بعض. تعال نجيبهم شوف ازاي. قال لي هو انا قايل لك في الجبن ان الاي دي parallel to BC. قال لي بمعنى كده ان انجل A وانجل B انجل A اللي هي دي وانجل B دول interior angles. الصم بتاعهم ب 180 فهقول 180 minus B تديني A على طول. يعني 180 minus angle B اللي انا جبتها اللي هي 53 degrees 7 minutes and 48 seconds equals angle A على طول اللي هي هتبقى دي برضو اللي هتبقى 126 degrees 52 minutes 12 seconds. وبكده حضرتك جبت انجل A وانجل D اوكي وانجل B وانجل C. هم دول الفور انجلز اللي مطلوبة منك في البروبلم دي. طيب كلام جميل. بعد كده الراجل هيبدأ يدخل على الانجل اوف انجلز اوف elevation and depressions. تمام. وطبعا دي تعتبر من البروبلمز المهمة جدا جدا اللي لازم تجي لك منها في الامتحان. حضرتك ممكن المشكلة الوحيدة اللي بتقابلنا الرسم، انما مجرد ما المسألة اترسمت قريت المسألة كويس رسمت المسألة الموضوع هيبقى في منتهى السهولة. طيب تعال نشوف أول problem. بيقول لي aeroplane 1000 meter high was observed by a person okay at an angle of elevation equals 25 degrees 17 minutes. يعني عندي aeroplane وفي observer شافها اهو angle of elevation يعني بص فوق بانجل of elevation 25 degrees 17 minutes اوكي. كانت الايروبلين دي at a distance ما بينها وما بين الارض 1000 meters اوكي. طيب انت عايز ايه؟ قال لي I want to find the distance between the plane and the observer. يعني ما بين البلين وما بين الأوبزرفر اللي هو الهايبوتنس يعني. خلاص بقى انت معاك الأوبزيت للانجل وعايز تجيب الهايبوتنس فهتقول له sin 25 degrees 17 minutes equals opposite over hypotenuse وشكرا خلاص. تمام كده زي الفل. يبقى sin 25 degrees 17 minutes equals 1000 over AC. يبقى AC equals 1000 over sin 25 degrees 17 minutes وكالكليت بالكالكليتر هيطلع الانسر بتاعتي عبارة عن 2341.4 meters. طيب دي نمبر 1. نمبر 2 بيقول لي عندي كايت طيارة تمام. في حد بيطيرها تمام. فقال لي ان الميجر اوف ذا انجل اوف elevation تمام مع الجراوند او الانكلاينيشن مع الجراوند ما بين يعني زي مثلا انت بتطير كايت الكايت ده فيه حبل تمام. الانجل اوف elevation او الانجل اوف ميجر ما بين الحبل وما بين الارض الهوريزونتال equal 63 degrees. طب انت عايز ايه؟ قال لي انا عايز الهايت ما بين الكايت والارض. نفس فكره المساله اللي فاتت بالظبط بس هو يبدا ينوع معاك في الالفاظ. طيب دي عندي كام؟ 65 degrees تمام. ودي 42 مترز. انت عايز تجيب الهايت. سمي لي triangle ABC اوكي. يبقى انا هقول له معايا الاوبوزيت عايز اجيب الاوبوزيت ومعايا الهايبوتنس اوبوزيت وهايبوتنس فهقول sin 63 equals opposite AB over 42 بمنتهى البساطه بقى خلاص كروس مالتيبليكيشن تمام. هيطلع الانسر بتاعت الاي بي على طول. طبعا اللي ياخد باله في المسائل بتاعت الاليفيشن والديبريشن مسائل في منتهى التفاهه يعني هي بالظبط السولفنج تراينجل بالظبط. بس هي الفكره نمبر 1 ان انا ارسم مظبوط اقرا بروبلم كويس جدا. انت عايز تجيب الديستنس بتاعت البيزز ولا عايز تجيب الهايت ولا عايز تجيب ايه بالظبط تمام. وتاخد بالك من الحاجات الرفيعه دي. هيطلع الاي بي بتاعتك equal approximately 37 meters تمام. طيب تعال نشوف example number 3. بيقول لي from a point 8 meter apart from the base of a tree
it was found that the measure of the angle of elevation of the top of the tree equals 22 degrees. Find the height of the tree. يعني أنا عند distance 8 meter high 8 meter apart from the base of the tree، أدي التري، وأنا أبعد عن البيز بتاعها 8 meters. أوكي، كانت الانجل اوف elevation 22. طيب خلاص، يبقى هنا ده هنا 22 وهنا الاي بي سي ودي التري بتاعتي وهنا 8 meters. طب أنت عايز إيه؟ قال لي أنا عايز الهايت اوف ذا تري. خلاص، ده represent opposite وأنا معايا adjacent. opposite و adjacent tan. يبقى tan 22 equals AB over 8. يبقى ال AB equals 8 times tan 22. هو عايزها to the nearest hundredth. تمام، يبقى ال AB equals 3 point. أنا عايز nearest hundredth يا جماعة. تمام، يبقى أنا لازم هنا أعمل approximation. عايز رقمين بعد الديسمال بوينت، هيبقى 3.23 meters. 3.23 meters. اوكي. طيب number 4 بيقول لي from the top of a rock 180 meters high from the sea level the depression angle of about 300 meters apart from the base of the rock was measured. يعني أنا من التوب اوف rock، من فوق الروك فوق، شفت elevation angle. elevation angle يعني الري اللي طالع من عينيا رايح للأوبجكت، والهوريزونتال أهو زي ما أنا رسمت الري اللي طالع من عينيا رايح للأوبجكت والإيه والهوريزونتال. دي الروك أهي والبوت هنا. تمام، هنا A B C والبوت هرسمها. كانت الانجل اوف الديبريشن، انجل اوف ديبريشن كانت كام؟ قال هو لا ما قالش، انا عايز اجيبها. كانت الديستانس ما بين البوت وما بين البيز اوف ذا روك 300 والروك الهايت بتاعها 180. قال لي بس خلاص، الانجل اوف ديبريشن اللي هي دي اللي هي دي. طب انا معايا الاوبزيت والادجيسنت، فهقول له tan C equals 180 over 300. يبقى the measure of the angle C هعمل shift tan. الانسر هيبقى 30 degrees 57 minutes and 50 seconds. تمام، بس هو عايز الانجل اوف ديبريشن هنا بالراديان. قال لك خلاص، يبقى بعد ما اطلعها حولها الراد. ازاي؟ ان انا هحول الديجري راد اللي هي تايمز باي، هاخد الانجل بالديجري تايمز باي اوفر 180. 30 degrees 57 minutes 50 seconds times باي اوفر 180، واطلع الميجر بالراديان سيستم اللي هو هيبقى 0.54 راد. طيب بالنسبة لنمبر 5 بيقول لي a person observed from the top of a hill 2.56 kilometer high a point on the ground. يعني أنا من فوق التوب، من فوق التوب بتاع الهيل عملت observing لبوينت في الجراوند. It's found that the measure of the depression angle equals 63. depression angle يبقى على طول وأنا من فوق الريل طالع من عينيا رايح للأوبجكت والهوريزونتال 63. هاخدها من هنا أنقلها هنا على طول وأنا مغمض alternate. طيب أنت عايز إيه؟ قال لي دي الهيل أهي كام طولها قد إيه؟ قال لي 2.56 كيلومتر. طيب أنت عايز إيه برضو؟ قال لي أنا عايز الديستانس between the distance. بس find the distance between the point and the observer. distance ما بين البوينت وما بين الأوبزرفر اللي هو الهايبوتنس يعني. طيب 63 الأوبزيت over hypotenuse، يبقى sin 63 equal opposite over hypotenuse. يبقى sin C equals 2.56 over AC. يبقى ال AC عبارة عن 2.56 over sin 63. بس خد بالك انت كده هتجيب ال AC بالكيلومتر، ها، عشان هنا ال AB بالكيلومتر، فهيبقى 2.873 كيلومتر. بس الراجل هو عايز هنا بالمتر to the nearest meter. قال لك خلاص، يبقى حضرتك هتعمل times 1000 حولها للمتر على طول، هيبقى approximately 2873 متر. طيب تعال نشوف في number 6 بيقول لي from the top of a tower 60 meter high the measure of the angle of depression of a body located on the horizontal level which pass through the base of the tower equals 28 degrees 36 minutes. Find how far was the body from the base of the tower to the nearest meter. يعني أنا من التوب اوف التاور كان طوله قد إيه التاور ده؟ 60. عملت measuring للانجل اوف depression لبادي كانت 28 degrees 36 minutes. 28 degrees 36 minutes هكتبها هنا وهنقلها هنا. التاور ده كان الهايت بتاعه 60. أنا عايز إيه؟ قال لي أنا عايز how far
البادي تمام من البيز، يعني انا عايز اجيب البي سي. فاقول والله انا معايا الاوبزيت وعايز اجيب الادجيسنت، فهقول tan 28 degrees 36 minutes equals opposite over adjacent، يعني 60 over بي سي. يبقى البي سي عباره عن 60 over tan 28 degrees 36 minutes. تمام، يبقى البي سي equals 110.05 اللي هي approximately 110 meters. كلام زي الفل. طيب بالنسبة لنمبر 7 بيقول لي a light pole of height 7.2 meters gives a shade on the ground of length 4.8 meters. تمام، يعني عندي اهو البول بتاعتي، وهنا عندي بتدي شادو اللي هو الظل بتاعها عشان الشمس بسبب اللايت ده حصل شادو هنا. قال لي length of the shadow. تمام، هو عطاني هنا قال لي الشادو بتاعي 4.8 والهايت بتاعت البول بتاعتي 7.2. انا عايز اجيب الانجل اوف elevation اللي هي انجل سي. طب انت معاك الاوبوزيت ومعاك الادجيسنت، فهقول tan c equals 7.2 over 4.8. shift tan هطلع الميجر اوف ذا انجل سي. تمام، بمنتهى البساطة 56 degrees 18 minutes 36 seconds. تمام، هو عايزها على فكرة، هو عايزها بالراد. find in radian measure. تمام، يبقى بعد ما اطلعها بالديجري تمام احولها بالراد على طول. وانا فكرتك تاني بالرول x degree over 180 equals theta rad over pi. فهاخد 56 degrees 18 minutes 36 seconds times pi over 180. اطلع الانجل بتاعتي بالراد على طول بمنتهى البساطة. يبقى the measure of the angle C equals 0.983 rad. طيب تعال نشوف number 8. بيقول لي the upper end of a ladder rests on a vertical wall. It is 3.8 meter far from the surface of the ground. The lower end rests on a horizontal ground. If the measure of the angle of inclination of the ladder to the ground equals 64, find the nearest hundredth each of the distance between the lower end of the wall and the lower end of the wall. Okay, number 2 the length of the ladder. يعني انا عندي ladder ساند اهو الحيطه والارض، واللادر ساند بالمنظر ده، حيطه وارض واللادر ساند عليهم. تمام، ادي الهوريزونتال والفيرتيكال، الفيرتيكال والهوريزونتال، وادي اللادر. الراجل قال لي ايه؟ It is 3.8 meter far from the surface of the ground. وعامل angle of inclination 64. تمام، سميت A B C. تمام، الابر اند الديستنس ما بينه وما بين الارض 3.8. طيب نمبر 1 انا عايز الديستنس between the lower end اللي هي B and the wall اللي هي C، يعني عايز اجيب بي سي. يبقى the distance between the lower end and the wall اللي هي بي سي ده يعتبر adjacent لل 64، وانا معايا الاوبوزيت opposite و adjacent. اقدر استخدم التريج ريشيو اللي هي tan 64 equals opposite 3.8 over adjacent اللي هي بي سي. اوكي، يبقى بي سي equals 3.8 times 1 over tan 64. Therefore BC equals كام؟ 1.85 meters. Okay. طيب number 2 I want to find the length of the ladder، يعني عايز الهايبوتنس. طبعا ده opposite وده hypotenuse. opposite و hypotenuse اقدر اقول sin 64 equals 3.8 over AB. يبقى the length of the ladder اللي هو AB اللي هو الهايبوتنس اقدر اجيبه عن طريق sin 64 equals opposite 3.8 over hypotenuse اللي هي AB. Then AB equals 3.8 over sin 64. 3.8 over sin 64. Then the result equals 4.23 meters. Example 9. بيقول لي the measure of the elevation angle of the top of a minaret
from a point 140 meter distance from its base was 26 degrees 46 minutes. Find the height of it. تمام، تعال نشوف الأول أهو. تمام، عملت measuring للانجل اوف elevation minaret اللي هي زي المنارة يعني. تمام، كانت الانجل اوف elevation equals 26 degrees 46 minutes. بص بيقول لي ايه؟ from a point 160 meters distance from its base، يعني كانت الديستنس ما بينها وما بين البيز، المكان اللي انا عملت بيها observing، والبيز بتاعت المانرت equal 140 meters. انا عايز اجيب الهايت اللي هو AB. تمام، طيب يبقى tan 26 degrees 46 minutes equals opposite over adjacent، يعني AB over 140. cross multiplication اقدر اجيب ال AB بالكالكوليتر، يبقى ال AB equals 40 times tan 26 46. Therefore AB equals how many meters? 70.61 اللي هي approximately 71 meters. بعد كده الراجل بيقول لك if it's measured from 110 meter distance from its base، يعني انا لو قست تاني الاليفيشن انجل، بس لو كنت على بعد قد ايه من البيز. في الاول كان 140، لا المره دي 100 and ايه 110. طبعا الهايت بتاع المينرت زي ما هي 71 يعني مش هيتغير. طيب لما الديستنس ما بيني وما بين البيز تقل شويه تبقى 110، توصل ل 110 يعني. تمام، انت عايز ايه؟ قال لي انا عايز الميجر اوف ذا انجل اوف elevation. خلاص، انت معاك الابوزيت والادجيسنت، فهتقول له tan c equal 71 over 110. shift tan the result equal 32 degrees 50 minutes، وكده حضرتك حسبتها بمنتهى البساطه. طيب هنا بيقول لي an observer measured the angle of elevation of a fixed balloon to be pi over 6. pi over 6 انا مديها لك هنا بالراد. فاكرين يا جماعه لما يكون الانجل بالراد in terms of باي كنت بشيل باي واحط كام؟ على طول عشان احولها لديجري كنت بشيل باي واحط 180. يبقى من المفترض ان حضرتك هنا هتشيل باي وتحط مكانها 180، يبقى 180 over 6. when he walked in a horizontal plane toward the balloon a distance 800 meters he measured the angle of elevation to be pi over 4. على فكره المساله دي very important على فكره، ومش بسيطه، فخلي بالك منها. يعني انا عندي بالون، اوكي، وعندي observer عمل measuring للانجل اوف elevation كانت باي اوفر 6. طبعا 180 على 6 equals كام؟ ها، يبقى انا اعمل هنا 180 على 6 equal 30. دي كانت الانجل اوف elevation. وبعدين قال لي انا مشيت بعد كده a distance 800 meters، وبعد كده عملت measuring للانجل تاني اوف elevation. يعني انا كنت واقف هنا كانت الانجل اوف elevation 30، مشيت 800 meters وعملت measuring تاني للانجل اوف elevation كانت 45. تمام، طب انت عايز ايه؟ قال لي find the height of the balloon. طبعا يا جماعه المساله دي مساله رخمه. ليه رخمه؟ قال لي عشان اقدر اجيب الهايت اوف ذا بالون. اسمع بقى الكلام اللي انا هقوله كويس جدا. قال لي انا هفرض ان الدي بي ده هسميه اكس. ليه؟ قال لي على اعتبار ان انا هقول ان الاي بي دي ده رايت انجل تراينجل، دي 45 يبقى الانجل اي 45، يبقى التراينجل اي بي دي ده ايسوسيلس تراينجل. يبقى لو دي اكس يبقى دي كام؟ قال لي اكس زيها. خدتوا بالكم؟ طيب وبعدين قال لي وبعد كده هقول في الرايت انجل تراينجل الكبير اللي هو الاي بي سي sin 30 equals opposite tan 30 equals opposite over adjacent. opposite لل 30 اللي هو الاكس اللي هو الاي بي في التراينجل الكبير يا جماعه اللي هو اي بي سي. الاوبوزيت لل 30 هو اكس. طب والادجيسنت قال لي ده كله اللي هو الاكس بلس 800. قال لك طب يلا بينا نحل ايكويشن بقى كده. tan 30 root 3 على 3 equals x over 800 plus x. اعمل cross multiplication يبقى 3x equals 800 root 3 plus root 3x. وزعت root 3 هنا وهنا. بعد كده هاخد root 3x اوديها هناك بالماينس، يبقى 3x minus root 3x equals 800 root 3. هاخد الاكس as a common factor وافتح bracket هتبقى 3 minus root 3
equals 800 root 3. هاخد البراكت كله اوديه بالديفايدد، يبقى x equals 800 root 3 over 3 minus root 3. يبقى حضرتك بالكالكليتر قدرت تحسب x اللي هي تمثل ايه الاكس بقى؟ ارجع تاني بقى للرسمه اللي انت راسمها، ده الهايت اللي هو عايزه، اللي هو هيبقى 1092.8، يبقى ده الهايت. تمام، يبقى to the nearest meter هيبقى 1093 meters. وخلي بالك المسألة دي it's very important. طيب اللي بعدها بيقول لي from the roof of a house 8 meter. خلي بالك برضو المسألة دي مهمة جدا. قال لي من الروف of a house 8 meter high a person found that the measure of the angle of elevation of the top of the opposite building كانت الميجر اوف ذا انجل اوف elevation 63. يعني انا واقف فوق الروف وببص فوق، يبقى البيلدنج اطول طبعا من المكان اللي انا واقف عليه. ادي الانجل اوف elevation للتوب، الري طالع من عينيا والاوبجكت والهوريزونتال كانت كام؟ قال لي 63. والانجل اوف ديبريشن من نفس مكاني است ديبريشن انجل للبيز، يبقى الري اللي طالع من عينيا رايح للبيز والهوريزونتال اللي هو ده equals 28. يبقى اوتوماتيك تاخد دي من هنا تنقلها هنا. برافو، الله ينور. A B C. طبعا الروف 8 مترز، فهسمي بقى A B C D E. انت عايز ايه؟ قال لي انا عايز الهايت بتاع اخينا ده كله، البيلدنج كله. قال لي طب مبدئيا ده 8 يبقى ده 8 عشان A B C D ده ريكتانجل. طيب تعرف تجيب البي سي؟ قال لي ما ده يعتبر adjacent لل 28 وانا معايا الاوبزيت، فهقول tan 28 equal opposite over adjacent، يعني 8 over BC. يبقى البي سي عبارة عن 8 over tan 28. 8 over tan 28. يبقى البي سي equals how many centimeters؟ 15.045 meters. يبقى البي سي، وطبعا انا عارف ان الاي بي سي دي ده عبارة عن ريكتانجل، يبقى الاي دي برضو عبارة عن ايه؟ اهو الاي دي ده عبارة عن كام؟ قال لي 15.045. بس خلاص. في التراينجل اي دي اي الاي دي equals 15.045 وده يعتبر adjacent للانجل 63. وانت عايز تجيب الاوبوزيت هيبقى ساين هنا سوري طبعا opposite و adjacent هقول tan 63 equals opposite اللي هو DE over adjacent اللي هو 15.045. يلا بينا I want to find DE. هاخد ده بالديفايد بتاعه دي بالتايمز، يبقى ال DE equals 15.045 times tan 63 times tan 63. يبقى ال DE equals كام؟ بالكالكليتر هيطلع 29.529. يبقى اقدر اجيب الهايت بتاع البيلدينج كله عبارة عن 29.529 اللي هي دي. تمام، اللي هي دي اي بلس مين؟ قال لي بلس ال 8 بلس 29.529 يبقى الانسر بتاعتي عبارة عن 37.529 اللي هي approximately equal 38 meters. طيب تعال نشوف نمبر 12. بيقول لي from the top of a rock 40 meter high 2 ships was observed in one ray. One on the sea with the rock base. يعني انا عندي ال sea وال base of the rock تمام، والبوتس بتاعتي on the same horizontal. كانت الميجر of the angle of depression equals 35 degrees و 12 minutes و 53 degrees و 6 minutes. Okay, find the distance between the two ships. ادي هرسم طبعا الروك بتاعتي اهي. تمام، ادي الديبريشن انجل الاولانيه، الري اللي طالع من هنا رايح للاوبجكت والهوريزونتال، والديبريشن انجل الثانيه دي البوتا الاولى اهي. تمام، والديبريشن انجل الثانيه طبعا هنا انجل اوف ديبريشن 53 degrees و 6 minutes، والثانيه عباره عن 35 degrees و 12 minutes. طبعا واحد يقول لي يا مستر طيب هو دلوقتي هو انت انهي واحده في 53 وانهي واحده 35؟ بمنتهى البساطه ما تحفظش
انت كل ما البوينت بتاعتك بتبعد عن البيز اوف ذا روك كل ما الانجل اوف ديبريشن بتقل باي لوجيك. انت هنا دي طبعا الانجل هنا غير الانجل هنا غير الانجل بعد كده قدام هنا مثلا. فاهمين قصدي ايه؟ كل ما بتبعد عن البيز اوف ذا روك كل ما الانجل ايه؟ كل ما الانجل بتقل. طيب انت عايز ايه؟ قال لي I want to find DC. قال لي بمنتهى البساطه المساله دي مشهوره جدا يا جماعه على فكره، ها هي واللي بعدها. هشتغل في التريانجل الكبير ABD، هجيب من المفترض اجيب دي بي كلها، دي بي كلها. ازاي؟ ده يعتبر adjacent للانجل 35 وحضرتك معاك الاوبوزيت، اوبوزيت وادجيسنت يبقى tan، طبعا هنا الروك 40، يبقى هتيجي تقول لي tan 35 degrees 12 minutes equals 40 over BD. يبقى اجيب البي دي هتطلع 6.703. وبعد كده هشتغل في التراينجل ABC، هجيب BC. ازاي؟ برضو بالتان، هقول tan 53 degrees 6 minutes equals 40 over BC cross multiplication. اقدر اجيب البي سي هتبقى عبارة عن 30.032. طبعا بمنتهى البساطة لو عملت البي دي كلها ماينس البي سي هيديني الريمايندر اللي هو مين؟ اللي هو دي سي، وتخلص المسألة. تمام؟ المسألة دي تعتبر من المسائل المشهورة، هي او اللي بعدها. المسألة اللي بعدها معروفة جدا، ان الراجل يقول لك نفس القصة بالظبط بس يطلب منك فيلوسيتي. وانا التو اكزامبلز دول اعطيت فكرتهم على فكرة في شرح الدرس بتاع الاليفيشن والديبريشن. طيب تعال نشوف اللي بعدها. تمام؟ بيقول لي a ship approaches to a lighthouse 50 meter high. عندي lighthouse 50 meter high والship approaches to يعني رايحة للبيز بتاعتها. At a moment it was found that the measure of the angle of elevation of the top of a lighthouse equal 0.11 radian. After 15 minutes يعني وانا رايح انا اول measuring ليا، اول measuring خالص كانت 0.11 rad. يعني انا كنت هنا اهو، كنت هنا وعملت measuring للelevation angle كانت 0.11. تمام؟ بعد 15 minutes وانا approaches to the base of the lighthouse يعني وانا ماشي رايح للبيز، بعد 15 minutes قست تاني الاليفيشن انجل كانت 0.22 راد. ستيب نمبر 1 لازم احول الراد، مفيش نقاش بقى في النقطه دي اتكلمنا فيها. ان انا همسك الراد 0.11 دي احولها لديجري اللي هي عن طريق تايمز 180 اوفر باي بقى على طول. تمام؟ يبقى انا هقول له 0.11 راد عباره عن، عشان احولها لديجري هتايمز 180 اوفر باي، تايمز 180 اوفر كام؟ باي هتبقى I think 6 degrees 18 minutes و9 seconds. و 0.22 rad times 180 over by. تمام؟ equals 12 degrees 36 minutes and 18 seconds. عشان اقدر اجيب الفيلوسيتي بتاعت الشاب، ان انا كل اللعبه ان انا هعمل نفس المساله اللي فاتت، هجيب الديستنس دي اللي هي الدي سي. ازاي؟ هشتغل على التراينجل الكبير، هستخدم التان، هقول له tan in the triangle ABC tan 6 degrees 18 minutes equals opposite اللي هي 50 over adjacent اللي هو البي سي كلها، واجيب البي سي. يبقى البي سي equals 50 over tan 6 degrees 18 minutes 19 seconds. يبقى البي سي equals how many centimeters؟ 45 sorry how many meters؟ 452.512 meters. وبعد كده هشتغل في التراينجل ABD نفس الكلام، نفس اللي انا قلت بالظبط من شويه. ستيب نمبر 1 هجيب البي سي كلها وجبتها خلاص، انا خلاص. في التراينجل الصغير هجيب الدي بي كلها عن طريق تان برضو. تمام؟ ان انا هقول تان ABD equals في التراينجل ABD tan 12 degrees 36 minutes 18 seconds equal opposite over adjacent. هجيب البي دي هيطلع البي دي equals how many meters؟ 223.595 meters. وبعد كده هقول له دي سي دي عبارة عن الديفرنس ما بين التو ديستنس دول اللي هي عبارة عن 452.512 minus 223.595. هيطلع الانسر بتاعتي على طول الدي سي equals كام؟ how many meters؟
228.917 زي الفل. عشان اقدر بقى احسب الفيلوسيتي، من المفترض ان انا عارف ان الفيلوسيتي equal distance over time، فالديستنس من C ل D، من C ل D قطع الديستنس دي في time 15 minutes. قال لي يبقى هقول 228.917 over 15 تطلع الفيلوسيتي على طول equals 15.3 meter per minute. وشكرا. كده اقدر اقول لحضرتك ان احنا خلصنا الريفيجن بتاعت التريجنومتري، وخلصنا كده الحمد لله الريفيجن بتاع المنهج كله. انا كده يا جماعه قسمت لكم الريفيجن كامله. اللي متابع معايا هيعرف ان الالجبرا انا خلصتها على 3 بارتس، والتريجنومتري والجيومتري خلصتها على 3 بارتس، والتريك كده انا خلصتها لك على 2 بارتس. كده انا اقدر اقول لك انا راجعت على المنهج كله تمام. كل بس المطلوب من حضرتك ان انت تبدا تراجع على الكلام ده بارت منهم، ستيب باي ستيب، ما تفوتش سؤال، وبعد كده تنتظر بقى الامتحانات اللي انا هحلها مع حضرتك. بالتوفيق ان شاء الله، واي هوب ان انت doing well في الامتحان اللي جاي ده اللي هو بتاع يوم الاثنين اللي جاي ان شاء الله. تمام، عشان تعمل تيست لنفسك كويس، عشان ان شاء الله تخش امتحان مايا الدنيا تبقى ستيبل معاك. وانا هحل معاكم امتحانات كامله، مش عارف كام امتحان، بس هحل اكبر كم انت ممكن تتخيله ان شاء الله باذن الله، وهينزل فيديوز بالاكزامز دي كلها. بالتوفيق ان شاء الله، وربنا معاكم، شدوا حيلكم، وان شاء الله كده الدنيا تتظبط معاكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.